السلام عليكم ورحمة الله، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. تلاقوا اليوم في الجزء الثاني ومزيد من الرباخة والهوتة عند إلهام شوب. فرجة ممتعة. يعني كاينين les ensembles، سوا بغيتوهم sport بزاف، سوا بغيتوهم classe، سوا بغيتو، كاين بزاف ديال les choix اللي تقدروا تاخذوا ولا تخيروا ما بين بزاف ديال الحوايج ويطلع لكم بثمن مناسب بزاف. ها انتم شوفوا هاد ال doudoune هادي كيتحيد القب، الا بغيتو تلبسوها بلا capuche راه تحيدوا ليها القب. ها انتم XL، taille XL. taille XL. خفيفه. راه كتعرفوا الدودونات، البنات اللي كيعرفوا الدودونات راه اييه. كاينين محبين ديال ال doudoune ما كيبغوش ال manteau، كيبغيو ال doudoune. ال manteau كيجي ثقيل شويه كيبغيو. ها انتم شوف، ها انتم cache-fesses و même temps، ها انتم شوفوا كيفاش دايرة وسخيخنه سخنكم. سخون. و même temps خفيفه، وحتى الا حيدتوا ال capuche راه تبان لكم بحال راه كيتحيد فيه واحد السنيسله. راه فيه fourrure. ها انتم، ها انت ديري اختي ديري واخا تشعكي. ها انتم. ها انتم ملي كنت تبروري وديك الشتا. ملي تكون شتي وكتصب. ملي تحيدوها ثاني غتبان بحال الجاكيت، ملي كديروا القب كيبان ثاني بحال ال manteau. كيبان بحال الجاكيطه بالقب. ها انتم هذه البنات وتبقى لكم حتى هي ب 170 درهم. شي تبارك الله، والله الا انا ادهشتني، انا راه ما عارفاش هاد الاثمنه. ولا 300 درهم. انا راه قلت لها غنجي نصور عندك، انا قلت لها غنجي نصور عندك، ولكن ضروري المتتبعين ديال القناة ديالي غادي دير لهم ثمن مناسب. قالت لي ما يكون على خاطرك، ولكن راه ما عارفاش انا الاثمنه اللي غادي. قلت لها انا غنجي وصافي، انا غادي كنتصدم بحالكم. اثمنه مفاجاة لكم وليها حتى هي. انا راه كنتصدم بحالكم، حتى انا ما عارفه انا لا اثمنه لا والو. انا يكفي قلت لها ديري غير اثمنه مناسبة للناس، صافي. قالت لي ما يكون على خاطرك، الله يودي. هي اصلا مسكينه، انا ملي عرفت الاثمنه الغيل ديالها راه كدير ثمن زعما نازل بزاف. ها انتم اشكال اخرين عاوتاني، هادو اللي فيهم تبارك الله، هادو اللي فيهم هاد من الداخل، شوف فيهم هذا من الداخل وخفافين حتى هما بحال الدودونات، غير الداخل ديالهم جايين بحال فيهم الهيضه. شنو نقول هذا حتى هو fourrure من نوع اخر. انتم تشوفوها تلبسها، هذه bleu marine اللي غتلبس ليكم. حيت دابا هذه لابسه شوية هاد الشوميز شوية غليظه، اما نتوما الا بغيتو تلبسوها راه تلبسوها غير مع واحد التريكو ديال القطن لتحت. فنه فنه كتجيب الطول ديال الاخر نيت اللي قيستي لهم الاول. ثوب imperméable. imperméable. شوف ما كيدخلش من قبوط من هذه فيها هاد الباندا، كنت انا تريكو لابسه لتحت. لا الباندا ديالها في واحد الباندا كحلة كتبان بحال لابسه شي حاجة لتحت وخرجتيها. هاد الباندا مش بتخليش البرد يدخل ولا الماء ولا شي حاجة. ها انتم وفي النهار وعاد جاي هذا من الفوق، شتي كيبان هذا من الفوق. شوف les détails ديالها مزيان باش تعرفوها. نتوما حتى هو بغيتي مبطل، اللي ما كديرش الفولار ولا بغات تسخن حتى راسها. فنه فنه واحد بزاف ديال الجويبات بغيتي تزيدي فيها ولا كتنقصي، وفيها جنيبات عاوتاني من هنا فيها هاد les motifs هادو. رجعي شوية اللور، فيها هاد les boutons هادو من الجنيبات ثاني هنايا والجهة الاخرى فيها هاد les boutons هنا، فيها السنيسله والسنيسله ثاني هنا الفوق، وهذه فيها bouton هنا جويب الفوق. لا زوينة تبارك الله، فنه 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 فنه. حتى هي غتبقى لكم 170 درهم. 170 درهم والله الا البنات الثمن ديالاش ما الثمن ديال حتى شي حاجة. لا جيتي تشوفي راه خفيفة تبارك الله. ها انتم هذه في ال noir، هذه شمن taille؟ هذه واقيلا ال double، هذه 42 42 42 كتلبسها. واللي كتبغي تلبس هاد les manteaux serrés شوية ما كتبغيش تلبسهم مخفين عليها، راه حتى 44 تلبسها. حيت كاين اللي كيبغي يلبس هاد ما كيبغيش يلبسهم يكونوا زايدين شوية، كتقول كان يجيني حد في القد باش ما يبقاش مهشكر عليا. كيما كل وحده وكيفاش تلبسها حتى 44. يعني شوفي انت كيفاش كتبغي تلبسي ال manteau. 44 اييه اييه لا زوين واعرة، جاكيطه فنه ورخيصه والله الا 170. هذه 38 وتلبسها حتى 40، هذه تلبسها حتى 40. هذه ها انتم فنه فنه les détails راه بحال الزرقاء، غير هادو كاين غير جوج بياسات ياك، كاينين وحده في الكحل ووحده في ال bleu marine. اللي تواصلت مع الهام عليها هي الاولى، راه هي اللي غتاخذها، غتشوف les dates اللي غتوصلها كل message، غتشوف les dates ديالهم، غير باش ما تقلقوش زعما على الا ما لقيتوش شي حاجة ولا هذا. ها انتم ال manteau كيفاش داير، هذا manteau دار ضجه هذا داك العام وباقي دابا هذا العام هذا tendance زوينة، ماشي دوك اللي تخرجوا فيهم des qualités بصح. شوفوا ليكم كي داير، جاي مقبوط بداك التريكو من القدام، وهنا بحال الكاشمير هنايا، كاشمير هنا كاشمير ماشي داك الحرش. كنخرجوا فيهم واحد شكل خرجوا فيهم واحد l'imitation في شكل في الاخر. حيت شافوهم دابا. هذا بقات فيه pièce وحده غنخليها ب 150 درهم. تبارك الله، الجويبات والله الا فن. ها انتم. فيه جويبات. هذا شنو مكتوب فيه؟ 38، ولكن يلبس 40 42، راه عريض. يلبس 40، عريض. هذه يلبس 40 42. يلبس. ها انتم، 40 42، راه عريض حيت جاي الكميمات ديالو شوية هابطين، راه ماشي دوك الكم اللي مفصل من هنا قدكم. اللي بغاتو مرحبا. هانتوما. ها انتم، حاجة اخرى تنوع لينا هذا السلعة باش نشوفوا جميع انواع السلعة ان شاء الله. ها انتم، قبيات هادو simples، حيت كاين اللي ما كيبغيش ديك l'écriture و les motifs في ال survêt. حنا جبنا لكم اللي ب motif، اللي ب l'écriture، اللي simple، اي حاجه، يعني ما عندكم فين تهربوا. الهام هي اللي كاينه، الهام هي اللي كاينه، ما عندكم فين تمشيو لا هكا لا هكا. شوفوا تبارك الله، ها انتم، simple، اللي بغات دير فيها شي broche بحال هكا هنايا ديرها فيها، sinon تخليها اختي هكا كي بغيتيها هكاك simple. هي غتلبس غير مع كولون ولا سروال. هذه حين طويلة بزاف. ها انتم، شوفوا الطول ديالها قداش، راه جاي نص في الساق تقريبا، جاي الحد ديالو حتى النص في الساق. ها انتم، شوفوا شتي. هذه كتبقى غير 100 درهم. تبارك الله، والله الا 100 درهم فقط. والله الا 100 درهم لا ثمن زعما. ها انتم، شوف، راه هادو راه ماشي داك الثوب اللي رطب ولا ماشي داك الثوب اللي رقيق ولا دغيا يخسر لك. راه ها انتم، راه ديال demi-saison، يعني تلبسوه حتى دابا في هاد الوقيته، تلبسي غير تريكو ديالك لتحت وتلبسي اي body، دوك اللي كيكونوا لاصقين معاك، وتلبسي تبارك الله هادي. جيبي وليداتك ولا هانتي bleu marine وال gris، دوك الالوان اللي كيمشيو مع بزاف الالوان. هادي standard واقيلا. standard. هادو standard. ها انتم، شوفوا العرض. كيلبسوا من ال M حتى لا لا، هادي تبارك الله، هادو اللي كيلبسوا الطايات تبارك الله، اللي طاياتهم ديالهم كبيره، 46 48 50، حيت بانت لي عريضة وحتى الكتف راه طايح، يعني حتى اللي تلبس 44، اللي كتلبس 42، كتبغي غير العرض راه تاخذها. تبارك الله، 100 درهم هادو البنات، 100 درهم. راه ما تلقايش هاد les survêts وهاد الاثمنه من غير هنايا، والله العظيم زعما كي اثمنه زعما. ها انتم، هادي راه بسنيسله. بالسنيسله ديالها. pratique بحال هادو دابا اللي كيكونوا بالسنيسله، دغيا طلعي السنيسله وتخرجي في حالك. ها انت تلبسي مع شي سروال بيج، داك الجين اللي وراتكم السيدة قبيله، داك ال jean beige تلبسوا مع هادي، ها هي فيها هذيك البيج. لبس مع ال noir. اييه، ال gris، ال gris. مع ال gris، كاع هاد الالوان فيها. تبارك الله. شوف. هانتوما فيها لوينات فني من الجويبات. ها انتم البنات اللي كيبغيو الجويبات، ها. فيها جويبات. شي جويبات، ها الكميمات. كبيره. الكم فيه لاستيك. هذه راه كتلبس حتى 48. ها انتم، راه عريضة وطويله، عريضة وطويله. ها انتم، راه فايته الركبه. هذه بقات فيها pièce وحده هذه. هذه كاينه غير وحيده فقط. 170 درهم. 170 درهم. شو راه الثوب ديالها سخيخ، راه ماشي داك الثوب خيط ولا قطن اللي رقيق، راه سخون مقطن شويه، يعني سخون شويه، سخيخن شويه. 170 درهم البنات، كاينه غير وحده. نوريكم هذا هذا. هذا فيه سروال. اه، تا هو بالسروال. هذه كتجي classe، هذه تجي classe واعر. ها انتم الحزيم، بغيتو تخليو لها هذا الحزام، بغيتو ديروا لها سميطه، نتوما ب le choix ديالكم. ها انتم، جاي بحال الكسيوه طويلة شوية. المانكان. ها انتم، السروال ديالها حتى هو من نفس الثوب حتى هو. ها هي غتجيبها لكم في المانكان باش تاخذوا فكرة على الموديل كيفاش كيجي ملبوس، حيت بحال هكا ما كيعطيش الموديل حقه. ها انتم، هي السنيسله. كتجي بلا سمطه. كيفاش كتجي وبلا سمطه، تقدر دير بلا سمطه، تقدر بالسمطه. يلبسها بلا سمطه. ها انتم. ها انتم. شوفوا شحال عريض، شوف. ensemble فن. ها انتم، السروال راه المانكان راه طويلة بزاف، لا تقولوا السروال القصير، راه المانكان اللي طويلة بزاف. طويلة والسروال مطلع. بزاف. لا، حيت حتى المانكانات كيكونوا طوال بزاف، ملي كتبيني شي حاجة في المانكان كيقول لك لا راه صغيرة ولا لا راه هادي. غير كنحاولوا نبينوا شي حوايج اللي ربما ما كيكونوش الناس فاهمينهم وصافي. شوفوا الكميمات كيفاش دايرين، التفاصيل كلها كيفاش دايرة تبارك الله. سنيسله للقدام كاينه في هذا اللوين هذا gris مفتوح، وكاينه في هذا ال gris مغلوق. ها انتم، في هذا ال gris مغلوق. لكم هذا ال gris باش يبان لكم مزيان. ها انتم شوفوا. ها انتم شوفوا السنيسله، السنيسله ديالها. الثوب ديالو هذا راه سخيخن شوية حتى هو، قطن حتى هو. هذا demi-saison حتى هو. ولكن راه سخون شويه. ها انتم. شوفوا لي لكم قباط بلاستيك. في واحد الباندا تما والسميطه، والسروال ديالو بنفس la marque ديال الفوقاني. الثمن شحال؟ 170 درهم. 170 درهم البنات، والله الا ثمن زوين. البيسه غتاخذوها ب 170، راه زعما راه شي حاجة à profiter البنات، والله الا. عندها حتى les vestes البنات، كاين veste beige، كاين veste marron camel. راه غنحاول ملي نبغي نسالي la vidéo غندير لكم واحد الدورة على داكشي اللي الفوق اللي ما بيناش لكم، باش تزيدوا تاخذوا فكرة اكثر على الموديلات اللي مازال كاينين، الصايات ولا شي قبيات مازال ما وريناهمش ولا شي حاجه. نوريكم les jupes. عندك غنشد لك. هانتوما. هانتوما شوفوا فيها لاستيك من الفوق وفيها حزام الا بغيتي تحزميها. هذا بحال الكريب، داك الكريب الحرش. داك الكريب الحرش، ولكن شوفوا كي داير، شوفوا لي شحال عريضة وجاية هابطة فنه، وفيها داك الصديفات القدام simple فنه. ديري معاها شي لعيبة الفوق، veste هذيك ال veste تجي معاها واعر، ديك ال veste ال beige. بس مع les vestes كتجي ال veste فنة. تجي معاها واعرة. تلبسها ها انتم الكحل، تركية. الالوان راه هذوك الالوان اللي غادي اللي ما عندكش ما تقوليش زعما راه ما عندكش فاش تلبسيها ولا ما عندكش standard. ها انتم حيت فيها لاستيك تقدر يجي معاك حزامك كما كنتي noir. وها انت الباج كيفاش داير، ها انتم الباج، ها انتم. هادو البنات غيبقاو لكم غير ب 100 درهم. ها انتم 100 درهم. والله الا البنات 100 درهم هاد زوين la jupe. بزاف. شوفوا لي العرض شحال عريض. فيهم les tailles ولا standard؟ قلتي محجبات وغير standard. محجبات. لا الصايات كاين ولع ديال الصايات من جميع البنات. كاينين شي بنات اللي كيتسطاو على الصايه، يقول لك انا نشري صايه وما نشريش سروال، حيت عندها واحد le charme ديالها زوين الصايه. شي دوك القبيات اللي كنت وريتكم، ولا دوك les sweats اللي وريتكم في الاول، راه يقدروا يجيو معاهم دوك القبيات اللي بوحدهم ما عندهمش سروال، حتى هما يقدروا يجيو مع هاد الصايات. هانتوما ها انتم هادو ديال سكاي، les jupes ديال سكاي، jupe ديال سكاي. ها انتم القدام فنين تا هما البسه ديالهم. وها انتم شوفوا من الداخل ديالهم، ماشي داك السكاي اللي كيبقى يتلصق عليك. ها انتم قطنه من الداخل، سخونة، ماشي داك السكاي اللي رقيق وكيتلصق. انا حيت عرفت هاد عندك خرجت فيها. انت كاينه الكحل وكاينه ال camel، يعني الالوان اللي غادي يجيوك ثاني مع كل شيء، ما كاينش شي لون هنا اللي ما غيجيكش. وكاع الالوان في الحقيقة الانسان خصو يجربهم. عندك اختي المرطوب، هادو هانتوما البنات شوفوا لكم 120 درهم. شوفوا البنات 120 درهم. شوفوا هانتي هادو راه ما يتصبنوش، هادو راه ما كتصبنيهمش، كضربيهم غير بواحد المسحة، تمسحيهم بفازلين ولا تمسحيهم شوية شي حاجة اللي كتكون دهنية، ما تمسحوهمش بالماء. عندنا واحد الجاكيطه ديال تركيا ديال هاد سكاي، ما عمرني صبنتها، ديما معلقاها ورا الباب وكنمسحها غير بحال هكا بشيفون، بشوية قطن ولا شي شيفونه قطنيه، كندير فيها شوية شي حاجة وصافي. باش كتمسحي بشوية فازلين وكتمسحيها كتبقى تعطي ديك ال brillance وكتبقى لك الحاجة زوينة عاطيه. ها انتم كاين دابا عندها في الكحل وعندها في ال camel. شحال قلتي لهم الثمن؟ هذه غتبقى 120 درهم. 120 درهم البنات. ها انتم à profiter البنات، ها انتم واحد السليعه كاينه، وهذه حتى هي فيها وحده، هذه هي noir فيها جوج، كاينه وحده noir ووحده camel. هاد اللوين واعر، ال camel واعر. هما ب 100 درهم. شوف انا ما قلت لها والو. ها انتم شو مسكينه، شو تبارك الله عليك، تبارك الله. لا والله الا ثمينة زعما مناسبين بزاف، تبارك الله عليكم. ها انتم مرحبا بكم اختي. ها انتم ماشي راس والله الا سكاي زوين، هذا مليح ماشي. تبارك الله. كنشجعكم انكم تعرفوا على هاد السيدة، راه زعما انا ملي كنت كندخل سلعه وكنبيع كنتصاحب مع ال client، ماشي كنبيع ونشري. كتبقى ديما تحتاد، ديما نتحدث مع هادي، ديما نهضر مع هادي، ما كتبقاش ديك العلاقة ديال بيع وشري عادية وصافي. كتكسبي الصديقات و client وكتولي واحد العلاقة زوينة. ها انتم البنات هذه ديال الجين حتى هي، شو هاد ال design هنا فيها هاد les plis من هنايا والجويبات. ها انتم الجويبات les détails ديالها باش يبانوا لكم مزيان. كتجي من هنايا من هاد السميطه، شاده من جهة السميطه ومن التحت راه évasée. شتي كدير عندك الطول ديالها تبارك الله، والدوري ثاني من اللور. هذا داك الجين اللي كيكون فيه واحد شوية la brillance. شحال حتى هي دايرة؟ 120 درهم ال taille، ولكن شي حاجة غزاله. لا داك شوفوا شو الثوب، ها 180 درهم راه الجين ديال برا. هذا هي ما كتجيبش البنات اللي كان، راه ما كتجيبش داك برخوص الحاجة اللي رخيصة بزاف، كتجيب شي حاجة اللي تحمر لها وجهها مع ال client وما تحشمناش. شي حاجة ما تحشمهاش. هذه كاينه حتى هي غير وحيده هاد الجين ياك؟ لا كاينين 52 صافي، من 38 فيها 42، فيها من 40 حتى 52، من 40 حتى 52. الثمن 120. 120 درهم البنات الثمن ديال هاد الصايات. دابا البنات غنعطيكم واحد الاقتراح ديال مثلا داك اللي كنا وريناكم ديال gilet كحل. ها انتم كاين عندها واحد les chemises اللي غيجيو معاه خطيرين واعرين. غنوريكم الفكرة كيفاش دايرة. ها انتم شوفوا هذا الجيلي اللي كانت لبست لكم قبيلة ديال الكاشمير، درناه مع هاد la chemise هادي فيها هاد الخضيضر هذا وفيها ال noir. هذاك ال rappel ديال ال noir جاه واعر. ها انتم شوفوا الكميمات فيهم هذاك ال noir هكا الكم الاخر، وجات البيسه محطوطة واعرة وبنفس الطول ديالها. البيسه خطيرة، ديري تزيدي غير شي سروال في ال blanc ولا في ال noir. ها هو فيها حتى هاد la couleur هادي. la couleur الاخرى انا حليتها لكم باش تشوفوها مزيان. ها انتم la couleur الاخرى ديال هاد la chemise. عطيناكم غير فكرة كيفاش غادي تقدروا تلبسوا، كيفاش تقدروا تلبسوا. تبقى لكم 130 درهم. ها انتم ورا طويلة البنات الشوميز رطبه فنه. غير 130 درهم. تكوني غادا دابا مثلا في الصباح كيكون داك البرد غتلبسي عليها الجيلي، ملي تمشي لخدمتك راه تحيدي الجيلي تبقاي غير بديك la chemise هكاك مبرده شوية. كذلك بالنسبة لل manteau، الا بغيتي ديري فوق منها ال manteau، دابا راه البنات اللي كيكونوا خدامين كيخدموا ب les chemises على طول العام. كتلبس عليه غير manteau، تلبس عليه jaquette، gilet هكا، وكتبقى بديك الشوميز. شي حاجة تكون خارجه. وهاد la chemise راه حتى هي راه هابطة لكم الثمن، كاين غير هادي وهاد ال rose فقط. كاين عندها حتى هاد النوع ديال الجيلي اللي بالكريب. كاين هاد ال gilet crêpe اللي ما سخونش بزاف. ها انتم ما كتبغيش شي حاجة سخونة. ها انتم كيبقى محلول، هذا كيبقى محلول وفيه داك البلاصة ديال الجويبات هكا. بلاتي نرجع هذا. راه فيه الباج وفيه ال bleu. الباج فيه هكا الباج. ها انتم فيه دوك الالوان اللي غيمشيو لك حتى هو مع bleu marine، ال noir، ال beige. وال beige انا غنوريكم. ها انتم شوفي هاد الباج، شوفي هاد الباج مع هاد الشميز. تخربقوا لينا. ها انتم شوفوا باش نحطوا عليها وتشوفوا الشميز كيفاش كتجي. حيت فيها هذيك الشميز فيها الباج، عرفتي جات خطيرة، جات خطيرة. غنلبسها لهم باش يشوفوا، غير باش تاخذوا فكرة. شو ها انتم، حيت هادي فيها هاد les motifs هنا بال beige وال gilet جا بالباج، جات خطيرة، جا واعر هادشي. ها انتم راه حنا غير قبلوا علينا، راه كنحاولوا غير نقربوا لكم الفكرة، واخا شي حاجة كتجي داخل هنا ما مسدودينش ولا هذا، غير كنحاولوا نقربوا لكم الفكرة وانتم تبارك الله راه غتزيدوا من عندكم. ها انتم الاخرى هذه اللي في ال bleu marine ثاني، راه غنقدر نوريكم ثاني. هذه حتى هي راه نفسها غتجي معاها، حتى هي تقدر تجي معاها. هذه راه bleu marine. وها انتم هذا الكميم هذا، ها انتم حتى هو راه فيه شوية، ربما ما يبانوش لكم les couleurs واضحين في الصورة، ولكن انا هنا كنقول لكم اشنو كاين. الارضية ديال هذه في واحد الشويبي ما باينش مزيان في ما باينش مزيان. حيت الارضية ديال هاد la chemise جاية bleu marine بحال الشويبي. ها انتم جاية بحال الشويبي، كيبان باهت شوية هنا، ولكن هو راه ناصح واحد شويبي واعر. وجيلي في ال bleu marine جاه خطير، زعما على حسابي انا راه جا مع هاد الباج وجا مع ال bleu marine شي حاجة زوينة. ها انتم la chemise كما قلتي، la chemise شحال؟ la chemise شحال؟ الشوميزات اللي وريناهم دابا شحال؟ الشوميزات غيبقاو ب 130 درهم. 130 درهم الشوميزات كاملين 130 درهم. ها انتم مازال كاين le choix في les chemises، نوريهم دغيا دغيا les chemises. ال gilet غيبقى ب 150 درهم. هاد الجيلي هذا اللي ماشي، حيت كاين اللي فيه داك ال fourrure وداك الشيء سخون شوية، هذا غير كريب، هذا كريب هذا وطويل. ها انتم طويل تبارك الله، وفيه داك الحزيم، الحزيم ديالو فيه داك بحال الجويب من الجناب كيجي طويل. اللي بغى الجيلي بوحدو راه حنا كنوريكم التنسيقات، اللي بغات شي حاجة تسكريني كنوريكم التنسيقات، و même temps كيبقى le choix ديالكم. بغيتو تاخذوا كل قطعه بوحدها، بغيتو تاخذوا داكشي كيما وريناكم خذوه. وكاينين شوميزات في الوان اخرى واشكال اخرى. ها انتم هذه راه طويلة تبارك الله. كاينه ثاني باج، هاد les chemises grande taille. ها انتم باج، هادو راه كيلبسوا. ها انتم شوفوا هاد اللوين شحال مبهج، اللوين مبهج. ها انتم فيه هاد الطريزه هنايا و évasé وفيهم الحزين. هذه 48، هذه راه 48. شوفوا معايا تبارك الله ديالها راه 48. زوينين، وحتى الفصاله ديالهم مختلفة بحال هذه دابا oversize. ها انتم فصالتها كيفاش دايرة، ها انتم شوف فصالتها كيفاش دايرة. هذا كاع اللي البيسه هذه مقاسات كبيرة قدها، هذه البيسه ديالها تجي خطيرة. هذه ما كتلقاش هذه ال taille كبيرة فن، هذه جاية واحد الفصاله جاية فيها خطيرة واعرة واعرة، كتلبس حتى 52. الفن فن هذه راه الشيموله 38 تجيها، كتجيك بحال همه، كتجيك شوية عريضة هكا، تجيك واعر. فيها هذاك اللون وفيها حتى هذا، ياك؟ هذا ال bleu ciel. فيها ال bleu ciel وفيها البيج. ها انتم شوفوا ال bleu ciel ديالها كيفاش داير، مبهج بزاف، فن. ها انتم تلبسوا غير تريكو لتحت سخيخن وتلبسوا هذه من الفوق، فن. ها انتم هذه في البيج. شحال قلتي لهم الثمن؟ هاد les chemises كيبقاو ب 130 درهم. 130. كلشي واقيلا اللي ورينا كلهم كانوا 130. 150 les chemises، دابا كلشي غنديرو 130 البنات. زعما والله الا راه كاين اللي كياخذ 130 درهم، راه grande taille هذا. الثوب ديال الكريم. عراضين تبارك الله، عراضين، ماشي طايات حاجة كبيرة. زوينه. نرجعوهم هنايا وجبنا لكم عاوتاني هذا الموديل هذا تبارك الله اللي tendance حتى هو سخون تبارك الله، اللي كيبغي الخفة وكيبغي شوية السخونه. ها انتم شوفوا كي جا، ها انت نبينوا بعدا كيفاش جاك انت، كيفاش جاك انت. ها انتم خفيفة ورطبه. طيطبه البنات. فيها واحد السنيسله تبارك الله. ها انتم شوفوا الطول ديالها بالنسبة للبنات اللي كيبغيو هاد الطول هذا. انتم راها طويلة. ها انتم جاية فنه. شفتوا؟ فيها هاد la فيها هاد couleur هادي la couleur. وكاينه هاد la couleur اللي غامقه شوية camel هادي. marron camel، فن هادي. فنه، فني، زوين واعر بال fourrure. والطايات كنظن انا واقيلا من 38 ل 40 ولا 42. هادي XL وهادي double XL. وهادي double وتلبس اقل. شحال غدير لهم الثمن ديال هاد جوج؟ هاد جوج بقاو غير 170 درهم. بقات وحده. كانوا ب 220 درهم، اليوم 170 البنات. كاينه بياسه بياسه من كل لون، بياسه بياسه من كل لون. كاينه هاد اللون اللي لبسات السيدة واللون الاخر داك ال camel، شي حاجة فنه البنات، à profiter. انا قلت لهم شميز، هو راه بحال ال manteau كيبان في الحقيقة. ها انتم. ها انتم. راه ما هابطش دغوا، راه تبارك الله راه جاي العرض في الجناب. ها انتم شتي كي دايرة، شوميزه، جاكيت، manteau، اللي بغيتو تسميوها سميوها. وكاشمير هادي راه سخونة تبارك الله. شوفوا لي الكاشمير. ها انتم شوف مع الضو، ها انتم شي والكميم، ها انتم راه manteau تبارك الله، راه داك الكاشمير الغليظ. ها انتم من اللور فيها شي لون اخر ولا هذه بوحدها؟ كاينه غير هذه، كاينه غير وحده هذه taille 38 وتلبس 40. شحال الثمن تخليها اليوم؟ 170 درهم البنات، والله الا ثمن زوين. هادو راه الصيفات، هادو تحلوا حتى لتحت، وجويبات هنايا وجويبات الفوق، هادو غير تزيينيين، وهادو راه جويبات. كاينه بياسه وحده البنات، à profiter البنات، 170 درهم. وريهم حاجة اخرى. كاين هذا الموديل هذا، هو الموديل ديال الكاشمير. فن البنات، هذا كاشمير من نوع اخر، بحال شوية فيه واحد الغيور، بحال الغير رقيق، بحال شوية مخطط. هانتوما شفتوا بعد شوية القابلي. هانتوما غتبان لكم دابا مزيان. هذه حتى هي بحال الجاكيت، فيها جوج جويبات، فيها القب وفيها هاد بحال الباج، هذا راه بحال المسكي. 180. 180 البنات، والله الا اثمنه مناسبة بزاف والله. ها انتم راه غليظ هذا، راه بحال ال manteau، تلبسيه manteau هذا، manteau هذا manteau. ها انتم راه نفس الثوب اللي وريتكم ديال، فيه جوج تلوينات، فيه ال capuche ديالو. ها انتم الصديفات ديالو، السلعة ديال l'importation البنات. ها انتم شوفوا اللون الاخر، هذا بحال ال marron beige، وهذا داك البيج المفتوح، يعني بحال ال blanc cassé، اللي بجوجهم كيجيوك مع اي لون لبستيه، سواء مع ال noir، سواء مع الجين، سواء مع اي لون لبستيه في السروال. هادو راه 42 44، كيلبسوا 42 44. ويقدروا يلبسوا حتى taille اقل ولا taille اكثر، على حسب انت كيفاش كتبغي ديك الحاجة تجيك، البياسه كيفاش كتبغيها تجيك. دابا البنات غنوريكم كسيوات ديال الخيط اللي معروفين، دازو في الصيف كامل وراه باقي لدابا، انا مازال راه عندي كنلبسهم. هادو راه غيتلبسوا في العام كامل، راه من غير ديك الوقيته اللي كتكون فيها الشتاء والارض سارده وهادي وهادي، اما هما تبارك الله راه كيتلبسوا دائما، حيت ما كيكونش عندنا داك الصهد الكبير، داك الصهد داك الصهد تاعنا، داك البرد داك البرد بزاف. راه تلبسيها تبارك الله وتخرجي وليداتك ولا تمشي تجيبي وليداتك من المدرسة. واثمنه غدير لكم اثمنه خطيرة جدا، وكاينين بزاف ديال les choix عندكم في الكسيوات، وبزاف ديال اللوينات وبزاف ديال الطايات، ياك الهام؟ تلبسوا غير كما قلت لكم شي تريكو لتحت وكتلبسي عليه الكسيوه وكتخرجي في حالك. بالنسبة للبنات اللي ما كيجيهمش داك البرد بزاف، ها انتم كسيوه كيفاش دايرة، ها انتم دايرة بحال كريب هذه واقيلا، ياك؟ هذا راه كريب، هذه ماشي داك الخيط اللي بارد بزاف. ها انتم كريب، ما كيحبب ما والو، زوين. ها انتم كريب والثوب ديالها كي داير. ها انتم فيها هذا اللون وفيها هذه 44 وهذه حتى هي 44. شوفوا اللوينات كيفاش دايرين. راه كاين اللي كيشري داكشي اللي غيلبسو في الصيف كيشريه في وقت البرد، والعكس. les marques كاملين راه كيشريو الناس منهم في اوقات اللي مختلفين. هادو غيبقاو ب 120 درهم. 120 درهم البنات، راه ثقيلة ماشي خيط. هادي خيط، هادي خيط 120. راه عراضين البنات، شوفوا العرض كيفاش داير، شوفوا العرض كيفاش داير. هادو هما اللي دازوا ب 180 150، هادو هما اللي دازوا ب 180 150 160. دابا هادو غتاخذوهم، دابا راه غتاخذوهم غير ب 120 ياك الهام؟ 120 درهم. 120 درهم البنات. شوفي هادي حتى هي، هذا كريب، هذا ماشي خيط. شوفي من تحت عريضة والكميمات فيهم لاستيك. هانتوما الكميمات ديال نرجعها. هادو تا هما كلشي غيبقاو لكم اليوم ان شاء الله 120 درهم. هانتوما كاينه حتى هادي غتبقى 130 درهم. هادو البيسه ديالهم بحال الكسيوه، هادي بحال هانتوما تشوفوا بحال البيسه ديالها كتجي واعرة. عندها غير وحيده، هادي كاينه غير وحده، هادي تاهي راه standard تلبس جميع الطايات. هادي شحال؟ 130. كاينه هادي حتى هما كريب، جوج كسيوات. شوفوا كي دايرين، نوريكم les détails ديالها، فيها les plis من تحت. كتجي حتى هي واعرة هادي، كتجي انيقه. في ال solde 120 درهم. 120 البنات، شوفوا 120 درهم. شويبي فن هاد الشويبي، هذا توب زوين. كاين هذاك بحال الكامل، بحال المطارد هذاك. هذا راه غير كيلبسوا 40 42. كاين غير دوك جوج بياسات، جوج بياسات. اييه. وكاين هادو البنات حتى هما، هادو خيط، هادو خيط حتى هما 120 ياك؟ هادي مكتوبة فيها 52. لا هادو 130. 130. ها انتم هادو grande taille، ها انتم taille كبيرة. هادي 52. 52. ها انتم البنات 52. هادي هاد ال grande taille ديما كيكونوا زايدين في بلاصة. 46. هادي 46 ثاني نفسها غير الالوان. لا تبارك الله الكساوي وجدوا العرض كاين. شحال ديال العرض؟ العرض كاين موجود. هادو راه ديال 180 في الاصل. الا بقيتو حتى الصيف باش كانوا هادو، بقيتو حتى الصيف راه 180 باش غتاخذوهم. واحد ي profiter كسيوه دابا راه ماشي ما غتخليهاش حتى الصيف، راه ضروري الجو كيسخن كتلبسيها تبارك الله حتى في وقت من غير تلبسيها حتى في وقيته ديال دابا زعما. هادو غيبقاو لكم 130 درهم اليوم، ثمن خاص. والله الا ثمن خاص بزاف البنات، اثمنه زوينة بزاف. كنتمنى تعرفوا على الهام، قيصرية ايه، مدينة جديدة، وحتى جميع المدن فين ما كنتي، في اي مدينة كنتي توصلك الامانة ديالك حتى لعندك. بالنسبة للبنات الجديدة جيو للقيصريه ايه، راه كاينه في حي المطار قريبه، كاينه حدا كاين قزار لتحت، كاين يعني حدا ال marché. اي وحده خرجت راه كاينه حتى مدرسه ديال الدجاج اللي كاينين في ملك الشيخ الشارع. ايه حدا مدرسه ديال الياسمين، اصباح الصف ديال مدرسه الشارع اللي كيدير مدرسه اصباح، وكاينه واحد ال rond-point على الياسمين. يعني غتخرجي مع وليداتك ولا غادي تجيبي وليداتك للمدرسة، غديري واحد السويعه قبل ولا واحد نص ساعة، تجي تشوفي السيدة شنو عندها وتشوفي القصريه شنو فيها. تبارك الله راه فيها شي حوايج زوينين بزاف اللي باقي ما اكتشفتوهمش. وهذا الشيء علاش كنديروا بحال هاد الفيديوهات ديال هاد الناس، باش تكتشفوهم وتبينوا السلعة وتاخذوا حتى نتوما بثمن مناسب بزاف اللي ما غتلقاوش في بلايص اخرين. كسيوات البنات اللي كيبغيو الكساوي. تحت المونطوات. كتلبسوا هادو تحت المونطوات. حتى البنات خبارك، انا بنتي دابا ملي البنات كيلبسوا غير مع ليبه. البنات اللي كيبداو بشوية يبداو يفخروا تبارك الله، اللي كيكونوا يلاه طالعين 12 عام 14 عام، تلبسي لها دابا من هذا. جا مزيان. هادو ماشي بالضرورة الكبار، اللي كتبغي تلبسها هكا مسانتري معاها مع سريوي الكحل وال manteau فوق منه ولا gilet. هانتوما شوفوا الثوب راه باين تبارك الله، الثوب راه سخون سخيخن ورطب، سخون ورطب. هانتوما شوفوا لكم كيفاش داير من هنا، والسنيسله ديالها ودوك الجويبات اللي التجميليين كاينين هنايا في الفوق. هادو غيبقاو لكم 130 درهم. 130 درهم البنات. ثلاثة اللوينات كاينين فيهم ثلاثة اللوينات. هادي راه سلعه ديال ال export. والطايات، الطايات راه مختلفين واقيلا. الطايات كل وحده ال taille ديالها مختلف. 38 38 44 42 44. ثلاثة الحبات اللي كاينين. سارعوا سارعوا، des articles à ne pas rater. اييه ثلاثة البياسات. مرحبا بكم البنات كاملين. بارطاجيو الفيديو مع صحاباتكم، مع الناس اللي كتعرفوا. تفاعلوا مع الفيديو باش يشوفوه ناس اكثر ان شاء الله. وحتى الا ما كنتوش نتوما غادي تاخذوا، بارطاجيو مع ناس اخرين اللي ممكن غادي يشوفوا les offres ويتعرفوا على السيدة. ومرحبا بكم كاملين، حنا مكملين معكم. les soldes اللي مازال عند الهام ان شاء الله. دابا البنات غنوريكم واحد الموديل اخر حتى هو اللي غيصدمكم، شي حاجة فنه، تريكوات ديال la maille بالسروال ديالو ensemble، ماشي غير بوحدو. هي normalement كنلقاو هذا غير بوحدو وانت كتبقاي تختاري معاه. دابا هي الهام جابت لكم بالسروال ديالو، ياك؟ بالسروال ديالو حتى هو ديال la maille. ها نتوما اللي ممكن حتى السروال ديروه مع شي جاكيط اخرى déjà عندكم، يعني ما غتبقاوش تلبسوه غير مع هاد ها نتوما شوفوا، ما غتلبسوش غير مع هذا بوحدو، ولكن غتلبسوه مع حاجة اخرى. دوك اللي كانوا خارجين راه مازالين دابا كيتلبسوا taille عريض بزاف. ها نتوما شوفوا التريكو كي دايرة، عرفتي ensemble فنه، تريكو مع داك ديالو مع السروال ديالو، شي حاجة فنه. هذا تا هو مع السروال، تا هو مع سروال. شوفوا البنات هذا مع سروال، يعني غتاخديه ما غتقلبي حتى في جهة اخرى، غتشوفي غير الفولارات هنا عند ام روان اللي حتى هي كنت وريتكم، حتى هي كنت صورت عندها. الا خصك غير فولار غتشوفيه غير هنايا، يعني غتدخلي القصاريه تكساي وتهبطي، كلشي كاين هنا في هذه القصاريه الحمد لله. دائما اللون اللي كيكون في ال col هو اللي في السروال. اييه هنا كحل، يعني سروال كحل راه في ال noir. وفي ال col وفي الكميمات وفي التحت، في la bande لتحت وفي الباندا اللي كاينه في الكميمات، والسروال ديالها حتى هو في الكحل. ها هي ensemble واحد اخر عاوتاني. ال taille هادوك راه taille oversize هادو واقيلا. هادو taille standard. اللي بغات تعرف شي taille تواصل معاها، راه تعطيها les détails ديال ال taille اللي غادي يجي معاك. هادي طاياتهم وافيه، راه معروفين، راه كيلبسوا كاع الطايات. كيتلبسوا بحال ال boyfriend، كيتلبسوا بحال شكل ال boyfriend. السروال ديالها هو كحل، هذا موطارد. اييه حيت فيها واحد اللعيبة كحلة هنايا، ديري معاها سويه كحل وصباط كحل وسبرديله كحلة. شوفوا ثاني مع سروالها. normalement هادو كنشوفوهم، هادو normalement كنشوفوهم غير الفوق، هادو راه بسروالهم. يعني تبارك الله غادي تكوني لابسه شي حاجة اللي مختلفة على اللبس الاخر اللي موالفه تلبس. شوفوا هذا la maille اللي سخونة تبارك الله. وكما قلت لكم ما كيجيش taille serrée، كيجي taille boyfriend فنه ensemble، لبسه واعرة. السروال راه كيجي عريض. ها انتم راه يجي معاك كما كنتي انت، ال taille ديالك غيتقبط عليك حيت فيه ليلاستيك من الحزام ديالو. هادو كانوا ب 220 درهم، غيبقاو ب 170 درهم. 170 درهم الشي. 170 درهم الثمن ديال الجملة ديالهم. لا والله الا اثمنه. الاثمنه اللي درت اليوم هي الثمن ديال تقريبا. لا ودابا الا بغيتي تاخذيهم راه ما تاخذيهمش 170، واخا الجملة راه 220، دوزتو 220. 220 راه 250 هادو باش كيتباعوا détail. المشاهدات ديالنا باش يتعرفوا. تبارك الله والله الا des ensembles واعرين. و 170 ياك الهام؟ 170، حيت انا ما الثمن الا ما دخلش ليا العقل كنبقى خصني نبقى نتفكر فيه. 170 اثمنه جد مناسبة البنات. نتمنى تعرفوا على الهام. مرحبا بكم للمحل، اللي قدرت تجي غتكون فرحانة بها وسعيدة بحضوركم، واللي ما قدراتش تجي راه تواصل معاها وغتصيفط لجميع المدن فين ما كنتي اختي توصلك. بغيتي دير لك فيديو في الاول تشوفي الموديل كي داير، راه دير لك فيديو ولا حاجة تتاكدي منها وتاخدي. كاينين صنيدلات، كاينين السكن ديالهم، كاينين سبرديلات تبارك الله ب les choix كاملين، سبرديلات في ال gris، في ال noir، في البيض، في ال rose، les choix كاملين اللي بغيتو. دابا ديال ال solde غيبقى لمدة اسبوع. ها انتم كتسمعوا اسبوع البنات، اللي بغات شي حاجة هاد اللي وغادي يرجعوا الاثمنه كما كان. راه اثمنه ديال تقريبا لا والله الا دايرة اثمنه زعما راه هما غيعرفوا شنو كاين في شي بلاصة الثمن نهائيا. لا الثمن والله الا مناسب بزاف. انتم دابا شوفوا السراول، شوفوا كي داير يجي واعر هذا classe، و taille كبيرة هذاك بان ليا taille كبيرة. السروال كيدير 170 درهم، فيه ال bleu jean. بلاصة اخرى غيبقى لكم اليوم غير ب 120 درهم. شوفوا البنات، شوفوا ليا ال détail. والله الا زعما مديره اثمنه بزاف. ها انتم كيجي بالما ديالو عريضة شوية، واللوينات كما قلت لكم ها انتم ال beige، ال rose، ال bleu jean. ها انتم شوفوا هاد اللعيبة البالما ديالو هنايا مع les vestes. عندك ال veste اللي يجي معاه. ها انتم ما عرفتش واش غادي تجي نوريكم. ها انتم شوفوا، ها انتم سوا مع هادي سوا مع هادي، اللي بغى يلبس ton sur ton ويدير ليها الكحل، sinon ال camel الفوق والباج لتحت. ها انتم ها ال noir، نرجع هذا لبلاصتو. ها انتم ها ال noir، شوفوا les tailles راه كاينين حتى ل 50. هذا راه مكتوب فيه 44، راه يلبس حتى 44 دابا ليا حيت عراضين تبارك الله يلبس عراضين. وكاينين عندي des tailles حتى 50. هاشت لكم الكحل وريهم الاخرين. هذا camel، هذا شوية من تحت من رجلي، هذا اقل عرضا من هذا اللي وريناكم دابا. ولكن راه كلهم classe، فيهم ديك les tailles غير هذا. من التحت. هذا مجموع عادي. على الآخر. هذا مجموع شويه، ماشي عريض سروال بزاف classe. ثاني. هذا مجموع من التحت، بحال اللي ملبس في المانكا. اللي وريناكم في داك الجيل اللي غايب ال noir والابيض. هانتوما ال bleu marine. هذا راه تبارك الله، هذا راه taille 50 كبير. كما كان ال taille ديالك راه تلبسي، كما كان ال taille ديالك تلبسي. وكاين هذا ال camel، هذا تبارك الله يجي مع ال beige، ال veste ال beige واعره. شوف. ديريه مع هذيك الباج، انا راه حمقني هذاك. هانتوما مازال غندير لكم دويره على هاد les vestes كاملين. شوفوا ال camel كيفاش جا مع هذاك الباج، خطير. يجي مع الباج. يجي مع ال noir. فن فن جواهر. يجي حتى مع هذيك اللي في القنت. فيها واحد شوية ال camel خفيف. هانتوما فن فن، عندها بزاف ديال les choix البنات. كاينين بزاف ديال les articles، حنا غنحاولوا نوريكم اكتشفوها غير البنات هذاك الشيء اللي قدرنا عليه. تاخذوا فكرة اللي قدرنا عليه واللي سمح لينا الوقت باش نصوروا به. وكما قلت لكم راه دائما كنقولها وكنعاودها، اي تفاصيل خاصة وحده اخرى، بغيتوا تسولوا على شي موديل، بغيتوا تواصلوا مع السيده، راه التفاصيل كلها راه غنخليها لكم مكتوبة هنايا، les pages ديالها، وسائل التواصل الاجتماعي ديالها، واتساب ديالها، تواصلوا معاها. كنحاول نعطيكم انا فكرة على المحل وعلى السيدة ولا السيد اللي كيكون فيه، وانتم الباقي كيبقى عليكم نتوما. بالنسبة لهادو السلام ديال السيرفات. ها نتوما. هادو اليوم غيبقاو لكم غير ب 100 درهم. ها نتوما هادو راه مقبوطين من التحت. هذا راه gris، هذا gris. شوفوا. ها نتوما هذا بيج. شوف كي داير molletonné رطب، ماشي داك اللي كيحبب. ها نتوما البيج. اليوم غيبقاو وهذا ال noir حتى هو مقبوط من التحت، 100 درهم البنات. ال taille راه كيلبس كل taille، كل سروال راه كيلبس taille على حساب انتي شنو بغيتي. هادو اللي imperméable ضد البرد وضد الماء. الثوب ديال ال bâche. كاينين اللي كيلبسوهم فوق سروالهم. كاينين دابا البنات ولاو la mode، خارج la mode، كيلبسوا البنات في المدرسه، البنات ديال المدرسة والبنات الصغارات كيبغيو هذا، كيطلبوه بزاف. الثوب ديال ال bâche هذا كيسميوه الثوب ديال ال bâche. هانتوما شوفوا من التحت كيتزاد ويتنقص هنايا. كاين فيه الكحل وفيه ال gris. 100 درهم. 100 درهم البنات. وكيتزاد من الجنب من الحزام. الحزام ديالو ها انتم. فيه جويبات ديالو. شوف. وفن فن زوين. كاين فيه ال noir وفيه ال gris. فيه ال gris وفيه هذا فيه ال gris. فيه ال gris وفيه ال noir. وفيه ال noir غير باقي ما جبتش. المهم راه عندها اي موديل بغيتو تعرفوا عليه اكثر، تواصلوا مع السيدة راه تعطيكم التفاصيل كلها. ها انتم البنات غندوز لكم هاد les capes هادو. ها انتم شوفوا كي دايرين، كيتلاحوا على الكتف هكا، تكوني لابسه اي حاجة بغيتي كتجيو تلبسي عليها هاد ال cape هذا، راه معروفين هادو. شوفوا هادو ديال هذيك la marque اللي مكتوب فيها، فيهم des fourrures لتحت وفيهم هاد الالوان هادو. انا غنلبس لكم واحد باش يبان لكم مزيان. ها انتم، ها انت هادو فيها الكحل وواحد ال camel، وهذه فيها ال gris وال camel. شوفوا ها انتم لبساتو الهام. هذا راه الصوف ديال تركيا. راه ماشي ديال البلاد، شي حاجة زوينة. شوفوا ها انت رجعي شوية اللور. ها انتم فن واعر و pratique هذا، تكوني لابسه اي حاجة فيه هذا الهدب تلبسيه. اييه ها انتم، ها انتم، ها انتم فيه الهدب من التحت. شفتوا هادو 150 درهم البنات، 150 درهم. شي حاجة فنه، راه صوفه و qualité زوينة، ال qualité ديالهم عندها ثلاثة الوان ياك، ثلاثة الوان هادو اللي كاينين البنات. كاين ال gris، كاين ال blanc، وكاين البيج دائما داخل فيه الكحل. هاد العلامة اللي كتشوفوا. ها انتم البنات غندير لكم دوره في المحل على داكشي اللي مازال ما وريناكمش، حيت ما يمكنش نصور لكم كلشي تبارك الله، راه المحل عامر بالسلعه. ها انتم هاد les survêts راه ما وريناهمش ليكم بالسروال هادو ياك الهام. هادو بالسروال ديالهم. ها انتم هادو راه مصولدين تا ها انتم فيهم اللوينات تبارك الله، هادو راه طوالين. ها انتم شوفوا تبارك الله قداش كاين فيهم هاد اللون، هاد اللون، هاد اللون. ها انتم غنعطيكم غير نبذه على نوريكم غير. ها انتم بزاف بزاف ديال الحوايج، باش اللي بغى شي حاجة راه يسكريني ويصيفط ليها. كاين هذه اللي حداها molletonné ديالهم زوين، حتى هما غيبقاو غير 170 درهم. 170 سيرفيطات. لا والله الا الهوته دابا في هذا الفيديو هذا، لا الهوته تبارك الله. 150 درهم هادو تا هما 150. كلشي هادشي بسروالو. ها نتوما هادوك 3 pièces واقيلا. هاد ال camel هاد ال camel 3 pièces. هادي فيها داك الجيل، فيها التحتاني وفيها الفوقاني 220. فيها تيشيرت طويل. والسروال هادو حتى هما ثاني طوالين تبارك الله، هادو طوالين فيهم هادوك les boutons. تبارك الله قداش. غير الوقت ما كيسمحش باش نصوروا لكم كلشي ب les détails، وغادي نطولوا الفيديو بزاف باش ما يكونش الفيديو طويل عليكم. ها انتم les jaquettes الاخرين، ها انتم الجين طويل، الجين القصير، les mailles عاوتاني التريكوات طوالين، هاد التريكوات ثاني بوحدهم هكا، هادوك les chemises هنايا، هادو الشوميزات كيفاش دايرين تبارك الله. هاد les vestes اللي قلت لكم قبيلة، شوفوا les vestes كي دايرين. هذيك راه الاولى، ها انتم هاد ال camel اللي وريتكم قبيلة، ال beige، ال noir، شوفوا تبارك الله كيفاش دايرين. شوفوا الجينات، شوفوا الجينات كي دايرين هنايا بالالوان كاملين. وهنايا ها هما السبرديلات، شوفوا السبرديلات كيفاش دايرين تبارك الله. شوفوا السبرديلات كيفاش دايرين. السبرديلات شحال الهام؟ كنا غندوزو les détails، الساعة ما بقاش لينا. نخلي لكم ثمن حصري اليوم، غيبقاو ب 100 149 درهم، 149 درهم. شتي والله الا كتفكر في الثمن مسكينه. والله الا qualité زوينة ديال هاد السبرديلات فنين. اللي بغات شي حاجة ها انتم شوفوا كي دايرين تبارك الله، شوفوا كي دايرين تبارك الله فنين، 149 درهم. هادوك حتى هما الهام صورهم، صوري ما. وكاينين البنات حتى هادو، ها انتم هاد اللي بالغين كلهم 100 درهم. ها انتم هاد البالغينات كاملين هنايا 100 درهم. لبسي اختي وجري، لبسي وجري، لحقي على ولدك فين ما هرب. بحال ديال الشي. ها انتم 100 درهم البنات، هاد السبرديلات كاملين اللي هنايا. هادو غيبقاو لكم اليوم 120 درهم. 120 البنات. ها انتم السبرديلات البيضين، السبرديلات البيضين البنات 120. ها انتم صنيدلات، السيكان، ها انتم كلشي كاين تبارك الله. ها انتم ال sac 50 درهم. والله الا البنات زعما اللي ما شراتش من هذا الفيديو هذا من عند الهام راه ما دارت والو، فلتت واحد الفرصة خطيرة. هذوك راه سخانين جليلبات. ها انتم، ها انتم. المهم انا كنحاول نوريكم اي détail بغيتو تعرفوه اكثر تواصلوا مع الهام راه تعطيكم التفاصيل كلها. حتى هما راه فيهم اللي 150 درهم solde. كاينين التفاصيل ديال جليلبات البنات، كاين تفاصيل ديال كلشي. دخلوا la page راه كلشي كتبتو لكم في الفيديو، التفاصيل كلها كاينه. الهدف هو نعرفكم على المحلات اللي كيديروا اثمنه مناسبة واللي عندهم سلعه زوينة والناس المعقولة. مرحبا بالجميع، تواصلوا مع السيدة، مرحبا بكم. نتمنى يعجبكم الفيديو، تفاعلوا مع الفيديو، ديروا j'aime وبارطاجيو الفيديو مع ناس اخرين، فعلوا الجرس باش اي وقيته درت شي فيديو يطلع لكم. ومرحبا بكم. هاد الدخلة ها انتم، هاد الدخلة ديال القصاريه راه كاين مازال محلات اخرين لهيه، كل مرة نقدر نجي ندير هنايا فيديو عند محل. هذه هي الطلعة ديالو، وراه غنصور لكم الطلعة ديالو من التحت ان شاء الله في التتمة ديال هذا الفيديو. وهنايا ها انتم روانا شيك اللي كنت صورت عندكم، اللي كنت صورت لكم ديك المرة. ها انتم بوتيك روانا شيك، ها انتم عندها هي الفولارات. وهذا راه اللي بغات شي حاجة راه تشوف الفيديو ديال كاتبه فيه روانا شيك ديال الفولارات تبارك الله، وعندها اشياء كثيرة واحدة اخرى. نتمنى تشوفوا الفيديو اللي دايرة ليها، فيه الفولارات وفيه بزاف ديال الاشواء هي باثمنه جد مناسبة. ها انتم البنات ماي بوتيك الهام شوب، ها انتم عاوتاني نبينوا les détails الاخرين. ها انتم، ها انتم الثمن الواتساب وكل شيء. ها انتم la marque، ها انتم كل شيء كاين تبارك الله. مرحبا بكم عند الهام شوب في قصاريه آية. ها انتم سويكات تبارك الله 100 درهم، 50 درهم دوك اللي وريتكم قبيلة. ها انتم نتمنى تكتشفوا هذا المحل البنات، ومرحبا بكم جميعا. ها انتم هادو des survêts ديال البنات ديال 12 عام، 10 سنين، حتى 16 عام. ها انتم اي حاجة بغيتو تسولوا عليها مرحبا بكم كاملين. ها انتم الهبطه ديال القصاريه، ها انتم هذه الهبطه ديال القصاريه راه كتطلعوا في الدروج باش كتلقاو هاد المحلات هادو. ومرحبا بكم جميعا البنات، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. هنا كاينه مدرسه الياسمين، وفي الجهة الاخرى كاينه مدرسه اصباح في حي المطار، وهنايا فين جات قصاريه آية. هنا كاينه الهام شوب اللي صورت لكم عندها. مرحبا بكم عندهم، وفرجه ممتعة، ونتمنى تاخذوا من عندهم وتشجعوهم، دايرين اثمنه مناسبة وسلعه زوينة. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. الى اللقاء.